نتمنى تكونوا لاباس واموركم مزيانين، كلشي بخير، كلشي على ما يرام. مرحبا بكم عاوتاني في هذا الفيديو هذه الثانيه اللي غادي نديروها هذه السيمانه هذه ان شاء الله باذن الله، اللي غادي نطرقوا فيها الموضوع ديال الداتا، خاصه اننا جاونا بزاف ديال الميساج من بزاف ديال المتابعين اللي كنبغي نشكرهم من هذا المنبر هذا، وكذلك كنبغي نشكر حتى الناس اللي انتقدونا والناس اللي هما عندهم غير على المحتوى اللي كنقدموا، شكرا لهم بزاف. وكنتمنى ان هذا المحتوى هذا يعجبكم، خاصه اننا نقزنا لا فيديو ديال فوركس. انا كنعتذر ولكن جاو بزاف تاع لي ميساج، دونك ما خلات لي حتى شي فرصه بانني ما نطرقش لهذا المجال هذا ديال عاوتاني ديال الداتا، خاصه ان كانت لا فيديو الاولى مازال ما شتيهاش، ممكن انك تعاود تشوفها، غادي نخليها في الوصف لتحت. انك كنا ناقشنا فيها الموضوع ديال الداتا، كيفاش ممكن انك تجيب الداتا ديال ستوكس. كنا هضرنا على الابل ولا حتى على الفوركس، كيفاش تجيب الداتا ديالهم، اللي غادي نطرق لهم عاوتاني في مواضيع اخرين ان شاء الله. اليوم غادي نطرقوا الموضوع ديال كيفاش ممكن انك تجيب داتا فوندامونتال، خاصه ان بزاف ديال الطلبه ديال الباحثين ديال الاساتذه حتى هما اللي بعثوا لنا رسائل اللي كيحتاجوا انهم يجيبوا الداتا. دونك في هذا الفيديو هذا غادي نحاولوا ما امكن اننا نخدموا بواحد لا بيبليوتيك ديال البنك الدولي وورلد بانك، اللي غادي من خلالها اننا نجيبوا الداتا. دونك الناس اللي هما مازال ما انستراوش هاد المكتبه هذه، ممكن تانستاليوها باغ بيب انستول دبليو بي داتا. دونك دبليو بي داتا ممكن تدخلوا تقلبوا عليها في جوجل، تعرفوها مزيان. دونك فيها بزاف ديال الحويجات كما نشوفوا في هذا الفيديو اللي ممكن اننا نجيبهم. مثلا بزاف الناس تيقلبوا مثلا على باغ اكزومبل لا كرواسونس، مؤشر النمو، تيقلبوا على التضخم، كيقلبوا على سعر الفائده، كيقلبوا على مثلا البوبولاسيون شحال كاين فيها، كيقلبوا على بزاف تاع الانرجي، فهمتي كاين بزاف تاع ديال الامور ممكن نجيبوهم بهاد الداتا هذه تاع ديال البنك الدولي، اللي نوريكم طريقه كيفاش تخدموها. وكذلك غنخلي لكم سكريبت الناس اللي باغيين سكريبت، اللي ديما كيقول لك بغينا سكريبت، ممكن تدخلوا للسيت ديالنا www.forexselect.club اللي ممكن انكم تلقاو فيها الداتا تما، تيليشارجيو السكريبت وما كاين حتى شي مشكل. يعني غنخلي لكم السكريبت تمايا تقدروا تهزوه تيليشارجيو، وغادي نوريكم في الاخر تاع الفيديو كيفاش ممكن انكم تدخلوا للسيت وكيفاش ممكن انكم تهزوا الداتا ديالكم. الوغ دونك هنايا دونك اللي مازال ما انستالا، انا ديجا مانستاليها، دونك تقدروا تكليكيو تكسات على لونطري وتانستالا ديريكتومون عندكم باش يمكن لكم تخدموا بها. دونك اشنو غنحتاجوا في هاد السكريبت هذا ديالنا؟ دونك غادي نحتاجوا هي نيت دبليو بي داتا، دونك لا بيبليوتيك دبليو بي داتا. غادي نجيبوا لا بيبليوتيك تاع ديال تايمينغ، دونك غادي نحتاجوا كذلك بانداس، غادي نحتاجوا ماتبلوتليب تا هو، فوالا. دونك ها هما كاينين عندنا هنايا، دونك صافي بارك علينا هاد الربعه هادو هما اللي غادي نحتاجو. الوغ كيف دونك كاينين بزاف اللي هما ما غاديش يعرفوا مثلا حيت هاد كيفاش انت تحط السكريبت. كاينين جوج الحوايج خاصك تفهمهم. كاين عندك الاي دي تاع ديال البلاد اللي نورمالمون تا غادي تحتاج باش تجيب الداتا ديالها، وكذلك هو هذاك الانديكاتور اللي هو غادي تحتاج مثلا بحال دابا الا قلنا لا كرواسونس، المهم كاينين بزاف تاع لي كرواسونس، ما كاينش شي وحده مثلا دابا تشوفوها، ولا لانفلاسيون كاين بزاف، التضخم كاين بزاف تاع التضخمات وفيهم تا هما الاي دي. خاصك تجيب الاي دي في السكريبت، خاصك ضروري تجيب الاي دي. راكم كيفاش غنجيبوا بعدا الاي دي تاع ديال البلاد؟ دونك دبليو بي داتا بون سيرش. دونك هنايا غادي نديروا خاصكم ديروا كونتريز. الوغ هنا نفتحوا اونتر بارونتيز، غادي نحددوا مثلا باغ اكزومبل بغينا تاع المغرب، دونك هنايا موروكو ها هو يعطينا شفتوا الاي دي. دونك هنايا هذا هو الاي دي اللي غتحتاج مثلا باش تكون تحط سكريبت باش تجيب تاخذ الداتا، تهز الداتا، تكسبورتي الداتا من تما. دونك مثلا بحال دابا نقولوا مثلا ما عرفتيش كيفاش كتكتب، المهم نقولوا يونايتد، نكتب انا يونايتد ما نكتب ستيت. دونك ندير يونايتد باغ اكزومبل، غتشوف معايا مزيان. دونك يعطيني بزاف، دونك هو كيمشي كيقلب على هذاك الكيورد اللي انت كتقلب عليه، مثلا يونايتد. دونك هذه الامارات عندنا كينغدوم حتى هي، وعندنا ستيت. دونك انا محتاج تاع ستيت باغ اكزومبل، غنقلب انايا على باغ اكزومبل اورو، لا زون دورو.
دونك اورو دونك هنايا باغ اكزومبل كاين بزاف شفتوا معايا دونك اورو مثلا اورو سنتر اسيا دونك عطا الله حنا اللي غادي نحتاجو مثلا نحتاجو هنايا لونيون اوروبيان دونك نحتاجو تاع لونيون اوروبيان غادي ندوزو باش نقلبوا على سيرش دونك اختلاف ما بيناتهم هاد الكونتريز هادي اللي تكتب هنايا تكتب انديكاتورز دونك تو سامبلومون دبليو بي داتا دونك هنايا غنديرو هنايا اوليو كنديرو كونتريز غنديرو انديكاتورز Alors, par exemple, nous avons maintenant GDP, par exemple. D'accord? Donc, source juge. Donc, on a un chauffeur. Donc, chauffeur, mais il y a un bzaf. Donc, chauffeur, bzaf, t'as les GDP. عندك بزاف CO2 عندك عطا دونك طو دو ريفوني تا هو كاين هنايا عندك المهم بزاف كاين عندك بزاف الوغ اللي غادي نحتاجو حنايا اللي غادي نبغيو انواليزي ناخدو انواليزي ها هو هذا داكوغ دونك غادي نزونيت نحتفظ به عندي فوالا دونك هذا غادي نحتفظ به غادي يبقى عندي ان كوبي عندي فوالا دونك اون فوا كوبي صافي سي بون راني كوبيتو دونك غادي ندوزو دابا الداتا ديالنا دونك نبداو دونك اللي غادي نديرو دونك اتيغال هما غادي نحددو الدول اللي بغينا حنايا دابا هنايا غادي نبغيو مثلا يو اس اي باغ اكزومبل غادي نحتاجو كذلك شكون اخر مازال غادي نحتاجو لونيون اوروبيان غادي نحتاجو نديرو مثلا نقولو موروكو نيت ماروك داكوغ دونك هنايا غادي ندوز لا بلاتي اسمحوا لي نبداو واحد الغلط بسيط دونك هنايا خصني نحل لا بارونتيز غلط كنت ندير لا بارونتيز درت هادو دونك لا بارونتيز دونك غادي ندوز انديكاتورز دونك انديكاتورز ديالنا اللي غادي نحتاجو دونك غادي نحتاجو مثلا غادي نحطو هادوك لي زانديكاتور اللي غادي نحتاجو مثلا بغينا حنايا تاع ديال بغينا لا كرواسونس داكوغ دونك غادي نحتاجو لا كرواسونس غادي نعبرو عليه في هذا النيفو هذا نقولو فوالا دونك غادي يعطينينا بجي دي بي في الجدول عندنا في الجدول ديالنا غادي يعطينينا بجي دي بي مزيان دونك هنايا سي بون احنا لونسينا مزيان دونك دابا غادي نبداو غادي ندير دي اف اتيغال دبليو بي داتا داكوغ بون جيت الوغ غادي نجيو هنايا تكون عندنا الداتا فريم ديالنا الوغ غنحلو الداتا فريم ديالنا غادي شنو غنديرو فيها دونك غادي نحتاجو انديكاتورز الوغ اش اخر مازال غادي نحتاجو هادي كونتريز ديالنا واش غادي نحتاجو مازال غنديرو كونفرت دونك كونفرت داتا ديت دونك غادي نديروها فورس الوغ هنايا دونك غادي هنا ملي غنحلوها تبان لكم واحد البلان دونك عطى لينا مرونه مثلا هنا الاتحاد الاوروبي تتسالي الاتحاد الاوروبي داكوغ تيسالي كامل هذوك لي زاني لو نومبر داني وما غاديش يدير شوف لاحظوا معايا شوف لو نومبر داني اللي عطاني بداني من 2020 دابا مثلا بين تراسي انا لونيون اوروبيان غيجيني بحال هكا نازل اجانا يجيني مقلوب ما يجيني بحال هكا ما غاديش يجيني فهمتي ما يجيش يجيني بلي زاني مرتبين دونك غادي نحتاجو واحد لو بلون كاين في بانداس دونك غادي نقادو هادي يعاوننا باش نقادو هذيك الداتا ديالنا دونك غادي نديرو دي اف بون ليفل ناخدو زيرو فوالا دونك هنايا غادي نوصيو فوالا دونك سي بون دونك غنجيو نشوفو دابا الداتا كيفاش ولات
دابا ترتب شوفوا دابا مزيان. الو شوفوا مزيان دونك كلاسا دونك لي زاني بديناهم من الاخر دونك بالترتيب من الاخر داكوغ من زيرو دونك عاد بدا من هنايا من 1960 دونك غنبداو غاديين دونك يبدا الترتيب من هنا. لونيون اوروبيان مروكو دونك يونيتد ستيت حتى هي لا ميم شوز دونك كلشي مرتب ماشي بحال هنا كنا عندنا في الجنب تلقاو هادو اللي كانوا هنايا اللي كانوا مرتبين بينا نحطوهم في لي كولوم ديالهم كانوا عندنا هنايا في اي تعطيو لينا اوريزونتال داكوغ دونك ما غاديش يجيو فيرتيكال بحال هكا. دونك هنايا نبداو نبلوطيو دابا نبلوطيو الداتا ديالنا. فيك سايز ديالنا دونك اش غنديرو في الفيك سايز نديرو فيه مثلا نديرو 15 8 باغ اكزومبل باش يبان مزيان داكوغ. الو غنديرو باش يحيد لينا ديك الكتبه ما بارفا كطلع لينا ديك الكتبه دونك بلوت ديالنا غادي اجنت ديالنا غادي نشوفو لوك ايكال دونك مزيان. الوغ دونك هنايا غادي نحتاجو تيتر دونك التيتر اللي غادي نحطو باغ اكزومبل نقولو جي دي بي بنش باغ اكزومبل. الوغ مزيان دونك كاش اخر مازال عندنا المهم نحطو نديرو هادوك نديرو مثلا بلاصه مثلا فين كاين هو باغ اكزومبل جي دي بي باغ اكزومبل اكس و ليغراك ديالنا دونك تا هما مزيانين نديرو واحد دي تيتر ديالهم ليبل ديالنا داكوغ. دونك غادي نعطيو هنايا نديرو فيه ديت غادي نديرو لا ميم شوز بالنسبه لي بالنسبه لإيكغاك دونك هنايا بالنسبه لإيكغاك غنديرو نديرو جي دي بي نيت دونك مزيان. الوغ هنايا نشيدو انا بلوطيو الداتا نسيت واحد هادي اتاكال وي سي نورمال تعطيني دابا مزيان سي بون. الوغ شوفوا معايا مزيان دونك هنا هو ترسم لي شوف عطاني هنايا كلهم ترسم لي 1960 وعطاني هنايا دونك جي دي بي ديال لونيون اوروبيان تاع المغرب حتى هو دونك كيفاش كان كيطلع تبارك الله تبارك الله. الوغ باغ اكزومبل هنا يونيتد ستيت هي بالخضر دونك عطاهم لي بلي كولور وداكشي. الوغ دونك هذا الفيديو الاول اللي شرحنا فيه كيفاش ممكن تجيب داتا ممكن تجيبوا بزاف تاع لي داتا اللي بغيتو اللي احتاجيتوهم كاينين بزاف تاع لي داتا غادي تحتاجوهم دونك غتلقاوهم هنايا دونك ديما قلبوا باغ اكزومبل على لي زانديكاتور اللي غتحتاجو غادي يعطيكم في لا ريشيرش اللي بغيتو تاع لي زانديكاتور قد ما بغيتو. دونك هنايا يسوفي تكتب هنايا في هنايا شنو بغيتي بالضبط وهو غيمشي يقلب باش يشوف باش يعطيك الاي دي ديالها وتجي تلصق الاي دي ديالها هنايا مباشره تلصقي الاي دي ديالها هنايا وتختار هنا البلدان اللي انت محتاج دونك تو سامبلومون وخليها كيما هو السكريبت كيما هو السكريبت غتلقاوه في السيت ويب دونك تقدروا تدخلوا www.forexselect.club وراه غتلقاوه تما في السيت ويب وهزوه تيليشارجيو. وشكرا لكم شكرا على المتابعه ديالكم ما تنساوش بارطاجيوش هذا الفيديو الله يخليكم بارطاجيو وتابوناو في لاشين ديالنا باش يبقى يوصلكم كل جديد في لي فيديو اللي غنبقاو نديروهم. تحياتي لكم ومسيتكم سعيده والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.